ما قلت لي شو عامل؟ ليش جابوك لهون؟ إذا كنت خايف من هذا الحبس فغلطان، لأنه هي البداية بس. شو هاد؟ العمى ما بده يعذب حاله ويرد علي كمان. الو، مع مين عم بحكي؟ عم بحكي معك، جاوبني. حيدر شينوكاك، اجى المدعي العام بده ياخذ افادتك. اطلع. امتى فيني شوف مرتي؟ لما يسمحوا لك. حبيبتي صباح الخير. ليش هيك عيونك بنتي؟ ما نمتي طول الليل مو هيك؟ آخ يا حبيبتي، إذا بتضلي هيك رح يرجع يغمى عليكي. بعدين شو من شان يلي حكينا امبارح بالليل؟ مو اتفقنا إنك تضلي قوية؟ هذا المحامي. يلا إن شاء الله يكون جايب أخبار حلوة. ألو ست نارين، دبرت موعد، رح تقدري تشوفي كمال بيك اليوم بس لفترة قصيرة. تمام، يلا جاية فورا. شو صار بنتي، لوين بدك تروحي؟ رايحة أشوف كمال فخرية. يلا الحمد لله. يا رب تساعدنا يا رب وتنجينا من كل هالمشاكل يلي صابتنا يا ربي. كمال، بتعرفي مو أنا اللي عملتها صح؟ مو أنا اللي قتلت هالزلمة. ايه أكيد بعرف، متأكدة إنه مو أنت. وعدتك إنه ما أتركك، بس ما قدرت أوفي لك بوعدي. زعلتي كتير مو هيك؟ أنت ما تشغل بالك فيني، المهم إنك ترجع لنا وكل شي تاني سهل، فلا تفكر بشي. أنت رح ترجع تضمني من جديد، ورح أسند راسي على صدرك كمان، ورح نكون مبسوطين. وعديني نارين ليجي هاليوم إنك تضلي قوية لحتى أطلع. عم فكر فيكي، كنتي زعلانة على أمك وهلأ صرتي زعلانة علي. مو من حقي أعمل فيكي هيك. لا تحكي هالكلام كمال، هاد كابوس وأنا وأنت رح نفيق منه سوا. خلص الوقت. وعديني ديري بالك على حالك وتضلي قوية. وأنت كمان. نقلع هلا. اوه، وانت اجيتي كمان، هيك كتير منيح. بعد عني. رح انتقم منكم اثنيناتكم وبتشوفوا، ورح رد لكم الصعصعين كمان. عم تسمعوا؟ إذا أنا ما كنت مبسوطة، أنت ما رح تكون مبسوط. قلت لك إني رح دمر لك حياتك. انت اللي عملتيها مو هيك؟ كل هالشي من عمايلك انت. أنا عطيتك وقت كتير وصبرت عليك كتير لحتى تردلني مشاعري، بس انت تجاهلتني كمال وزليتني. قلت لك ما رح تخلص من هالشي. ما رح تقدري تهربي من اللي عملتيه أبداً. لو اخترتني كنا اثنيناتنا. ما في شيء اسمه اثنيناتنا، فهمي هالشي. لو ما ضل غير أنا وأنتي بالعالم ما رح يكون في شيء اسمه اثنيناتنا. أنا رح ضل مخلص لمرتي كل حياتي ولآخر يوم بعمري. إذا ما في شيء اسمه اثنيناتنا معناتها ما عاد في شيء اسمه أنت وهي. ما رح اسمح لك ترجع لنارين لو شو ما كلفني هالشي كمال، عم تفهم؟ رح ابذل كل جهدي وطاقتي، رح خليكي تاخدي اقصى عقاب تستحقيه وتتحاكمي عليه. ميسم موافقة إذا قدرت تطلع من هون.